كل ما يساعد أهله، زوجته بتقول له لازم أنه يساعد أهلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسالة الليلة من واحد من الأخوان، يمكن نص الرسالة قصير جدا، لكن محتواها محتاج أنه نتكلم فيه كتير ومحتاج توعية كثيرة. الرسالة بتقول: السلام عليكم، أنا من متابعينك وربنا يجزيكي خير الجزاء عنا. الله يجزينا جميعا إن شاء الله. أنا مغترب وزوجتي في السودان. مشكلتي مع زوجتي كالآتي: أنا كل ما بعمل حاجة لأهلي تقول لي أنه أنا كمان لازم أعمل حاجة لأمي ولأخواتي. عندها أخوات، كل ما تتزوج واحدة تقول لي أنه لازم أعمل لها خاتم. أنا تعبت نفسيا، وقدر ما أقول لها ظروفي ما بتسمح، وانت عملتي لأخواتك الاثنين اللي تزوجوا، خلاص كفاية. تقول لي ديل أخواتي ولازم أعمل لهم زي ما أنت قاعد تعمل لأخواتك، عجبك عجبك، ما عجبك أنا هأعمل كان أبيع من ذهبي لابساو. ما عارف أعمل شنو، يا ريت تفيديني.